نط من فوق. قول لي هنط مع الترابيزه. اليابان بكام يا غالي؟ ممنوع التصوير لو سمحت. ممنوع التصوير او الاقتراب. يا ابني ده عمرو يا ابني. الله يخليك يا ابني، ده عمرو يا ابني. عاش كده يا غالي. يبقى في صفقة جديدة. انا هيقطع ولا التمساح ده عامل 10 جنيه. ومعاك تعبان. تعبان ازاي؟ معاكوا المعلم منير. في تعبان ستة. لا هو بيحب ياخد جوله بس. قال لي انت في ارنب راكب فوق ارنب. في واحد عايز بتتحل ماشي. بص يا يوسف. ايوه خليك اجي راك في الحته دي. قدامنا ايه؟ قدامنا. لا ده جاي شحن من رشيد. يا باشا. حاجة هتصور ما تنساش الراجل ده. يبقى زمان بيقولوا وراه. انا كملت بقى ده. معاك ولا الكيس عامل 40 وفتة دي بجنيه. الفكة هاني خد اجي فين فرد ده عامل كام ده بالله وانت معانا لا اسم باشا ايه لو سمحت يا استاذ في ايسات اطلع هنا يا بيه اطلع هنا الايسات السعودي الحمام السعودي الزواجل المناميزات الشغل حمام العظم ايوه يا باشا خلينا انا عندي يقطع وريع ايوه ايوه انت عايز افطر وننسي معلش يابا معلش يا ابني والله خلاص
هنا تعب زيهم.